تجيبوا هذيك الحبة تاع الباذنجان اللي راهي عندكم في الفريجيدار وما عرفتوش واش ديروا بها، وزيدوا معاها حبه تاع البيض، وارواحوا نوري لكم واحد la recette هايلة. حكمت الباذنجانه هذيك، غسلتها، قطعتها دوائر كيما هو موضح في الفيديو، حطيتهم à côté. من جهة واحدة اخرى حكمت الحبة تاع البيض هذيك، كسرتها، حطيتها في الطبسي هذا، نضيف عليها الملح، فلفل الكحل، شوية تاع الثوم بودره، شوية عكري وشوية كركم. نخلط مليح البيضة هذيك مع التوابل، نضيف عليها مغرفه كبيرة تاع الفرينة ونخلط مليح. من بعد ندير نص فنجان تاع الماء ونكمل نخلط. من بعد نزيد ندير نص مغرفه تاع الفرينة. هنا الخليط هذا يجي شوية ثقيل، يجي تشبه الخليط تاع les pancakes. نخلط مليح. من بعد نجيب هذوك الدوائر تاع الباذنجان، نحطهم في التتبيله هذه، من بعد نحطهم في la chapelure ونروح نقليهم في الزيت اللي تكون سخونة. نحمرهم les deux côtés حتى يتحمروا لي مليح. من بعد نحيهم، نحطهم papier absorbant يتشربوا لي كامل هذيك الزيت. من بعد نقدمهم، قدموهم مع من حبيتو، مع les sauces، مع كيتشوب، مع مايونيز. تقدروا تاكلوهم كيما راهم هكا بنان. ديروا حفظ للفيديو، جربوها، على بالك وحين تحبوها.